اسمع. نقولوا حلقة كما قلتي انت، بنادم حلقة هي اللي كدير هادشي، يقول لك تمنى احسن منا، وتبارك الله راه باينين العوينات. داكشي علاش مظلمين، انت فايق مع الصباح والظلمة عندكم في البيت. تهابوا الكلاب كانوا جدود. وشتك اخي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شتك اخي شاد في امين طومبو بزاف، واش باغي تطلع به ال buzz؟ درتي نتهضر، واش باغي تطلع به ال buzz؟ امين طومبو راه ما طلع به لا buzz لا والو. قصة دائما للعبره. اسمع. وغادي نقولوا حتى شي كلمة من غير هذه. امين طومبو راه ما يردش عليك، عرفتي علاش؟ لانه ما بغى يتعامل مع حتى شي واحد، بغى يقلب على راسو، راه تيبات في البحر تما، بغيت يرد عليك واش بغى يطلع القناة عبر القالب. صناع المحتوى فيما كيبان لهم شي فريسة كيبداو كل من كيجر، هذا كيجر رجلين، هذا كيجر ودنين، دابا انت هو هذا الذكر. كيجر لها الشعر. وانا كنعرف بنادم انت باش تجلس بحال هكا قدام ولادك وقدام كلشي يا يجيب صاحبي. اخويا طومبو في السما. تهضر على الطومبو، باغي دير ال buzz بالطومبو. يجيبها ليه لفمو. ما عندكش شي موضوع من غير الطومبو. حيت مسكين كل عاد اللي تيدبر كيجيبها على راسو هو. شوف هما فيديو هادوك تصنتو ليه اللي الناس، هو تيدبر هو على فاش راسو، كيبدا ملا جاي كلاشيك كطيح. واش يسبان كيفاش تبقى كيدير تسمع مصيبة صاحبي. وجوهكم خوتي المشاهدين والمشاهدات. اسمع، دخلت عاك بالله باغي يدير تحياتي ال buzz لكم. بالطومبو هذا. هذوك الكلاب هما اللي كيتبعوا ديك الفريسه. وراه كان قال لك كلهم داك النهار كيجروا. فاتي الحمام ما سماكش. ونهار ما كيبقى فيها انت بغيتي والو. يسميك. انت اخويا طومبو كتقول بانك انت كنتي من شر ما خلق، جاو هذوك بالسيوفه كذا طيار البنادم، هذيك الهضرة ديال لغة الخشب طفايه ودن، هذيك المهم هضره الحبس. ما دخلتش عاك كنتمنى بالله. أخويا تعرف انت بأنك دابا أنت اجي وبعقلك الحبس. اصاحبي. وما تخليش داك المرض ديال الحبس يعشش لك هنا في وراك ودنيك انت اللي باقي وعقلك حباس. اسمع. قلبك وفي جميع الجهات. وانت راك شو الهضرة كي وما يجيش تتبسم. واحد مسكين يلا ضرب نهار ديال الحبس غيضرب لك انت حبسك كامل بزيرو، وهو داز عليه غير واش ما عندكش العذاب، قصة ما علاش تطلعوش كيتعذب؟ المشاهدات تهضر على جاب امين واحد طومبو، قلت نعض في هذا أمك، بعد ولكن منه. انت راه ما شفتيش هو كون كان ما عندوش المصلحة معاك انت، واش كان غادي يعقل عليك ولا كان غيشوفك؟ وانت اخويا راك ما عندكش عارف شغل غير وعارف امين هادشي طومبو هذا. ما يجاوبكش اما الموضوع اصاحبي. اللي باغي نهضر عليه اخويا طومبو هو داك ديال ال braquage. وقبل ما ندوي على ال braquage، واش تقدر تعطينا شي توضيح علاش غادي يهزوا واحد سجين يعني بحال الشكل ديال كون لقيتي امين الأخ طومبو، طومبو، شوف تحياتي كنت تلاقيتي للأخ معاه في واحد طومبو. الوقيته تتكراشي وتقولي يهزوا واحد تحياتي. بحالو ويحيدوه من داك ال quartier هو بغى يرد. فيه غير دوك المجرمين. انت بغى يردو في اي بركان. بلاصة اخويا، في اي حد. تلاح ليه الشرف وتأتي ديالو، كيكونوا كاع اللي فيها تيهضر على واحد الشرف ديال الرجال الحي. تلقاه هو ما عندوش الشرف، هو فهمتي؟ quartier. هو مريض، هو كيكونوا فيه فيه هذوك اللي جامعينهم صحاب mal discipline، اللي عندهم حسن السيرة والسلوك. كبرتي دير عقلك اصاحبي، انت هما باقي لابس بعضياتهم. شوطه نصكم هادشي اصاحبي. عارفينه. صلى على واللي بعد شوية من ما السيد طاح. اصاحبي تيدبر على راسو بعد فلوس منه اصاحبي. مولا باكية كنخلطوه مع شي وحدين ولاد بابا. واش الاسلوب بحال هكا تهضر مع داركم بحال هكا بهذا الاسلوب هذا؟ كيصبنوا ليهم واش باقي الحوايج. تثبت راسك حباس واعر؟ وزيد صلى وزيد على النبي وزيد. راك كبرتي. هذا موضوع حنا فاهمينه، ولكن واعر شنو هو. هو السبب اللي غادي يخلي هو رد يدوك امين انت طومبو رئيس بركاك العقل؟ غير رد فيه كيف كلشي. قلتي انت اخويا راك ضارب واحد 20 عام. بغيتي يجاوبك ياك؟ ربع عام. ما غيجاوبكش مسكين، فهمتي؟ يجاوبكش. انت ضربتي 20 عام مع رئيس المعقل مع الموظفة، انا على حساب داكشي اللي بغيتي ضربته يجبدك والله يطلعك أعلم. القناة ما يجاوبكش اصاحبي. ما نظنش ان يطلع عندك هذاك رئيس شال الدار المعقل هذاك، والله ما تيطلع كانش عندك عنده شال الغرض اجي بأنك شي لقيتيه. خاصك تدخل لهذاك الجناح وهو اللي مصيفطك ليه. زعما هو لا يحطك تما وانت علاش؟ بركاك ديالو. وامي كيف سبحان الله، الفلوس؟ الله خويا ما تيجاوبكش وتيوصلو وهادوك داك صحاب الشيء. الفلوس فيديوهات ما كيصيفطوا تيتسوقش. السلعة لمن؟ حيت هما اللي كتلقاهم البزنازه الكبار، كتلقى فيهم غير ريوسه، ولكن ما كيشد لا بضاعة لا والو، كتكون عنده البضاعة ما كيبيعهاش. واش تعيش مع كيخبي المواطن البضاعة بحال هكا عنده صاحبي؟ كيحطها. ديال القناة اللي عندك انت هي ديال وهو العبرة كيصيفط وديال هذوك الكارتيات اللي دويتي شوف، عليهم. شوف. اللي فيهم خطوطو سبيلك الأوساخ. طايب. كما قلتي انت دخلتي اخويا، اشنو لقيتي في ال quartier؟ شو ولقيتي الذكير. راسك بحال داخل السبيطار ديال بن وسينه. ذكي هاد السيد هذا واعر واعر. وانت ما مولفش بهذاك الشيء، يعني انت مولف كتعيش وسط الهايشماش، وسط الوساخ، وسط يعني ولفتي. وسط الوساخ فين كنتي عايش من انت؟ عاشر قوما 40 فين يوما كنتي عايش انت؟ اصبح منهم. واشم العقرب واشم. واش هاد رئيس المعقل حيت بقيتي فيه داكشي علاش داك الجناح فيه دوك وقصد الألفة. عنده برقاق ديالو. ولا هاد الالفة هادو صيفطك ليهم باش انت دير لهم العصا في الرويده وتجيب ليه تيبلبلهم أشنو ولا واقع في والو هذاك ال quartier. صبعو تما. حيت انت كتسمى سجين confiance، ضارب 20 عام في واحد اسمع. المنطقة، سواء انت اسمع فين تيدق هو، اسمع ما بغاش يبعد من واحد الطومبو المدة مسكين. طويلة في واحد السجن وفي واحد ال quartier، ولا كيكون عارف كاع les détails، واي مده جا غيبغي يدير تخرج من 6 سنين ديال الحبس. هو ال chargeur. واش حسيتيه؟ ماشي حسيتي chargeur. انه دار ال buzz حيت اصاحبي؟ عندك الفلوس. حسيتي انه دار ولا حيت ال buzz؟ باك تتابع وما لقيت حتى لا. موضوع انت chargeur من غير امين ديال الطومبو والدراري. البلاطوات، حيت كتجيب الخبار. اسمع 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 يعني اسمع. confiance بحالك بحال سجناء بزاف ديال النماذج بحال هذا النوع ديالك. وهادشي شنو كيديروا اخوتي؟ كثرة الحبس. وانت باقي حباس في دارك اصاحبي، قليل باش تخرج تضرب شي دوره واحد حدا السجين كيناقش هو حدا شي واحد chantier، دخل شي restaurant وحط شي 1000 درهم في الماكلة ولا 2000 درهم في الماكلة صح. هذا الموظف داخل يدوز l'appel، قال لي شي انا كنخاف من جوج ديال النواع اللي كنخاف منهم في الحبس، وطايماكس وطايماكس. قال لي جوج ديال الناس. اسمع اسمع. قال لي واش عرفتيهم شكون؟ قال لي لا، هذا حباس ضارب 36 عام اديطا، يعني داك 24 عام ديالك وضاربها في 3 المناتب كيدخل عليها صحيحه. يعني هادشي اللي كتعاود لينا حنا ما كنتعناو لا بالحبس لا بوالو. اشنو استفدتي من الحبس؟ وانت عطي العبرة عباد الله، شداك ليه انت تماك اصاحبي؟ بغا تطلع القناة ديالك بها صاحبي، ما حشمتيش والله الا والله ما حشمتش. كنخاف من المسطين وتنخاف من الشرف، والسبب اخوتي حيت المسطي ما غديرش فيها راسك، ماشي كاسكيطه فيها بقرة، ماشي كاسكيطه فهمتيني، والسلوقي ماشي كاسكيطه. اسمع اسمع الدقان، اسمع شوف. سخن البندير تا هو، سخنتي الطعريجه وسخن ليه البندير. وقال لي الشرف باش ما يجيبش عليا الباطل ديالو، ان بنادم كبير وهذا كبير والله، هذا اللي كنقول لكم ضارب 36 عام، ربما يكون حي ربما مات الله يرحمه. شو تجلس حدا ولادك بحال هكا معاهم هادشي داخل السجن. قال لي غادي نولي داير فك راسي، تولي طايح ليا جايب عليا سبتك. ويقول لي وبعد مني، حيت كنت ديما انا وياه، وكان هو garde-chambre، وكنت انا وياه ديما في خلافات، وهو كان برقاق ديالهم. يعني قال ليه بعد ليا من هاد خونا اللي هو الشينوي. علاش ما باغيش نزيد معاه في المشاكل وما باغيش. سير قول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، سير كنت تحشمش بغا تطلع ال buzz بهاد السيد. سير اصاحبي سير تكمش قول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 11000 ديال الخلق. سير كنت تحشم. تحياتي هاد السيد هذا، هاد السيد هذا باغي يطلع ال buzz بامين الطومبو ديما تيكلاشيه. سير نعل الشيطان اصاحبي، نعل الشيطان. انت هانتا ديما دير تصويرة امين الطومبو، هانتوما ديما دير تصويرة امين الطومبو. امين الطومبو مسكين خارج ب6 سنين في الحبس، كان تيبات عا في البحر فهمتي، وقالها لكم والجاليه عاد تتعاونوا وانت تابعو باغية ضروري يرد عليك باش تطلع القناة ديالك به، وانما لا، هو مسكين راه تيدبر على راسو باغي يدير قبر الحياة. دعي معاه الله يسهل عليه، ما يكونش قلبك خايب، راك سجين تائب، ودير رسالة وفهم، الفهم يفهم. تحياتي لكم.